جمال لا يمكن وصفه. هاي هي طليطلة. وطليطلة اليوم بالإسبانية توليدو. من روائع طليطلة اليوم أول خطوة محطة القطار بترحب فيك بجمالها وعراقتها وتفاصيل رائعة جدا بالمبنى من برا ومن جوا. أنا لسه هنا بالكافيتيريا تبعت المحطة، والواحد زي ما شايفين دخل بالأجواء التاريخية. وهي الماثابان المشهورة جدا في طليطلة. والماثابان اللي هي احنا بنعرفها المارسيبان اللي بتنعمل من عجينة اللوز، تشبه جدا الحلويات المغربية اليوم، بالذات واحدة اسمها كعب الغزال اللي بيعرفها. ونبدأ حلقة طليطلة. إذا أخيرا اليوم احنا في طليطلة ماشيين مع قصة الأندلس، وراي منظر رائع جدا للبيوت القديمة بنفس التصميم تبعها، المناطق الزراعية وبيفصلهم نهر التاخو. طليطلة اللي عرفنا انه طارق بن زياد سعى على طول انه يوصل لها، اليوم رح نعرف السبب ونتعرف على جغرافية طليطلة اللي إلها أهمية كتير كبيرة بالقصة، وليش صار في خلاف بين طارق بن زياد وموسى بن نصير، وكيف توزعت الجيوش على شبه جزيرة أيبيريا اللي هي اليوم إسبانيا والبرتغال. أحداث كتير اليوم رح تحدد ملامح قصة الأندلس. أهلا وسهلا فيكم بطليطلة، ونقول بسم الله. قبل ما نبدا جولتنا بطليطلة الرائعة، خلونا على السريع نسترجع احداث الحلقات السابقه. اذا كنا حكينا كيف عقبه بن نافع وموسى بن نصير فتحوا المغرب العربي من برقه في ليبيا الى المغرب، وكانت هاي كلياتها ضمن مراحل وصول المسلمين الى الاندلس. وكنا حكينا عن مدينه سبته اللي هي لليوم اسبانيه ولكن بالاراضي المغربيه. وبعدين حكينا عن الوضع الكارثي اللي كانت فيه اوروبا قبل وصول المسلمين، فقر وجهل غريب، وكنا حكينا بشغلات لا يمكن العقل يستوعبها. وحكينا عن اصل اسم الاندلس، وتعرفنا على طارق بن زياد اللي هو بطل حلقه اليوم، اللي بعد انتصاره على ملك القوط لوذريق واللي هو باليوم الاسم الاسباني رودريغو، واتجه مباشرة باتجاه طليطلة اللي احنا فيها اليوم. كل هاي الامور وتفاصيل اكثر واحداث اكثر حكينا عنهم في الحلقات اللي فاتت، ومثبت روابطهم في التعليق الاول. واحنا هلا بواحد من مساجد طليطلة الجميلة جدا، واللي يعتبر مكان رئيسي لازم كل السياح يجوا عليه. من جوا رائع جدا رغم صغره، ومن برا ساحة المسجد مع مكان الوضوء، مكان رائع جدا الواحد يقضي فيه وقت. وموقع هذا المسجد في شمال طليطلة. نكمل قصتنا. اذا بعد ما طارق بن زياد هزم لودريق في الجنوب، كان في قدامه قرار لازم ياخده، يا يمشي على اللي هو شايفه صح، يا يتبع قرارات موسى بن نصير. موسى بن نصير المعروف عنه اللي بيتميز بالحكمة والهدوء، أمر طارق بن زياد إنه يستناه في مكانه في الجنوب. موسى بن نصير زي ما حكينا لسه بيستنى في المغرب العربي، بيمد جيش طارق بجنود إضافيين، وبده إياه يستناه عشان يجوا يلتقوا مع بعض ويكملوا الفتح في الأندلس. وطارق بن زياد تحت موسى بن نصير، والطبيعي جدا إنه يرد عليه، ولكن طارق بن زياد كان لازم ياخذ القرار وإنه يكمل الفتح. طارق بن زياد برضه قائد كبير وشخصية عظيمة، وكان شايف انه لازم يكمل الفتح. هو موجود على ارض الواقع وشايف قدامه انه جيش القود في حالة ضياع، خصوصا بعد فقدانهم لملكهم لوذريق. فكان شايف انه هذا هو الوقت المناسب لدخول طليطلة والسيطرة على عاصمة الاندلس، لانه اذا رح يستنى رح يرتبوا امورهم ويختاروا ملك ويرجعوا لنقطة الصفر. طليطلة دائما كانت هي العاصمة مع الرومان ومع الفاندالز اللي حكينا عنهم ومع القوط وكمان مع المسلمين. فهو عارف وشايف اهمية انه لازم هلا ياخذها عشان نسيطر على البلد. وهون كمان في نقطة مهمة لازم نحكيها. متذكرين يوليان اللي كنا حكينا عنه انه ساعد طارق بن زياد؟ كان لانه المسلمين بيجهلوا تماما ارض الاندلس، فاعطاهم خرائط عشان يساعدهم. والسبب انه لوذريق كان عمل انقلاب على الملك اللي قبله اللي اسمه غيطشة، وكان صديق يوليان، فعشان ينتقم من لوذريق وجماعته وقف يوليان مع المسلمين. ومع سقوط لوذريق صاروا هدول الجماعتين بيتنافسوا على الحكم، فطارق بن زياد كان عارف انه هذا هو الوقت المناسب لدخول طليطلة. خلونا هلا نطلع ونتفرج على طبيعة طليطلة اللي كانت واحدة من اهم الاسباب اللي خلى طارق بن زياد ياخذ قراره. نيجي هلا لطبيعة طليطلة اللي هي محصنة جدا من الطبيعة، محصنة بشكل رهيب بالجبال من الشمال والشرق والغرب. وأنا هلا على واحد من هدول الجبال، وزي ما شايفين هون لتحت بيبقى الجبل، طريق صعب جدا على أي جيش. فعليا بتكون قاعد وشايف الجبال حواليك، وبتتخيل لو جيش ناوي يهجم مستحيل بده يتسلق، وبس يوصل بده ينزل من منحدر رهيب وبعده يقطع النهر، لا يمكن. ولهذا السبب طليطلة عمرها ما اتخذت بالحرب وبالقوة بالظروف العادية أبدا، يا بالاتفاق يا مؤامرة صارت أو انهيار داخلي. إذا وصل جيش طارق بن زياد وصار على أعتاب طليطلة، وكان أرسل سرية لغرناطة ومرسيا وملقا مكونين من 700 مسلم بس. هاي المدن كلها
على البحر الأبيض المتوسط وبتطل على جبل طارق. بده يأمن لأنها مناطق جدا حساسة، وهو بده يتجه شمالا باتجاه طليطلة، والمسافة مش بسيطة من الجنوب لطليطلة بين 350 ل 400 كيلومتر، وبطريقه قاعد بيمر على مدن يا بيتجاوز عنها يا بيفتحها وبيكمل مستعجل. وهذا اللي مش موافق عليه موسى بن نصير، لأنه بيذكروا بمين؟ بيذكروا بعقبة بن نافع في قصة المغرب العربي، كنا حكينا عنها بالحلقة الأولى وعن الأخطاء اللي عملها. لكن طارق بن زياد عايش وشايف وفاهم الموقف. الظروف مختلفة عن ظروف الفتح مع عقبة. الجيوش اللي كانت ضد عقبة كانوا من الأمازيغ، قوة رهيبة وما كان عندهم مشاكل. لكن الوضع في بلاد الأندلس مختلف، جيش القوط معنوياته منخفضة جدا، وهو عنده الخرائط ودارسها بشكل ممتاز، وعارف انه اذا اخذ طليطلة راح يكون شيء عظيم، راح يريحه كتير في بقية الفتح. وكان قراره سليم، وصل لقي الدنيا ضايعة في طليطلة، رغم انه جيشه بسيط جدا دخل طليطلة بدون قتال ابدا. هاي طليطلة اللي شايفينها المحصنة من الطبيعة بشكل رهيب، دخلها طارق بن زياد بقمة السهولة. من الاسباب كمان انه في روايات بتحكي انه مع وصول طارق بن زياد كان لسه خبر هزيمة لوذريق مش واصل طليطلة، وهم اساسا مش متوقعين هزيمته. لوذريق كان نازل الجنوب بجيشه كامل عشان يخلص الحرب بسرعة، وبسبب انه اخذ جيشه كامل فكانت الدنيا جدا سهلة في طليطلة. وهذا خطأ كان ارتكبه لوذريق، ممكن تحليله انه استهان جدا، وهذا واضح من التفاصيل اللي حكيناها قبل واليوم. استهان واستهزأ وتوقع الفوز الكاسح بسهولة، ولهذا السبب ممكن كتير نعذر طارق بن زياد انه اخذ هذا القرار. ورح نشوف بالحلقة الجاي لقاء العمالقة، لقاء الجبابرة لما التقوا طارق بن زياد وموسى بن نصير هنا في طليطلة. ومع نهاية الحلقة أترككم مع دقيقتين لشعر كان ألقاه الدكتور سعد البراك من الكويت عن طليطلة. نشوفكم بحلقات تانية ومستمرين بقصة الأندلس. كان معكم أحمد داوود، أديو. اسألني طليطلة يا من دنا ومن قلبي اقترب، أين الجدود قد مضوا وأين المسلمون والعرب، وأين العز والمجد والدين والتاريخ، وكل من ذهب كيف تركتم في العراء درة نهبا لمن هب ودب، يتيمة يدوسها الفرنج أسيرة لا تقوى على الهرب. فقلت حسبك يا طليطلة، لا ترهقيني بالسؤال ولا تلحي بالطلب، لا تنكئي جراح قلبي، لا تشعلي نار الغضب، ما جئت إلا سائحا يريد أن ينسى الهموم والتعب. لا تسألي عن أمتي فحالها أعجب من كل العجب، نساؤها تلهو ضياعا، حكامها لعب، رجالها لمن غلب. لا تسأليني طليطلة عن العرب، فليس بي من العرب إلا النسب. سلي غرناطة وقرطبة والقدس فكلهم ضاع، ومن كؤوس الذل قد شرب، فهذه الأرض لله يورثها عبادا صالحين. وهكذا كتب من يستقم على الدرب وصان عهده، وما على أعقابه انقلب، وينزع الملك سبحانه ممن يشاء، لأنه ابتداء للملك قد وهب. كفى طليطلة وحسبك ملامة، فالهم في قلبي لهب. قد جئتك والقلب يطفو على أحزانه كما يطفو على الماء الحطب. ذريني يا حبيبتي أستلقي في أحضانك، ثم امسحي الدمع من الهدب، وأنشدي يا واحة التاريخ ألحان مجد أمتي كي أرقص من الطرب. يكفيني يا طليطلة أنني أحبك، حب الوفاء قد وجب، ويوم نلقى الله يا حبيبتي سيحشر المرء ومن أحب.